هاي تشربين جقاره من هناك؟ خرب. بابا، لا تقولين هاي الاسماء بال live، ما يصير. هسه ليش تعالي تيك توك مريم؟ من غير مرتضى يجيب لي اي مكان يروح يجيبني ورايا. هذا صار له اسبوع بالتيك توك، 83 مشكلة صارت من ورا. اليوم انحضرت. ايوه، انت بالحقيقة شايف مرتضى؟ فدوى اروح للوجه المرتضى. لا والله، ما شايفة مرتضى بالحقيقة. والله ايوش. صدق؟ بعد اخلاق عندها يعني. شايفته؟ وجهه حلو، وجهه. لا، القلب اللي طريقة حكي، الشخصية اللي عندها خوش اصلا. بعد ما تشوفي وجهها تريدين تحضنيها، تبوسيها، يقول تقول بتبوسين راسها، تبوسين راسها، تقولي ما شاء الله على تربيتك، بيك بوسه.